وبالنسبه لمقادير الوصفه ان شاء الله غادي نحتاج كاس ليمون، هذا عمرته كاس ديال الشاي العادي، وقدو كاس من السكر، وغادي نحتاج واحد 2 معالق ديال الزنجبيل طري ومحكوك، انا تقريبا شي 2 معالق كبار، والعسل شي معلقه كبيره بحال هكذا ديال العسل. بالنسبه للعسل ما غاديش نضيفو حتى الاخير لانني ما بغيتوش يتبخ مع داك المكونات كاملين باش ما يفقدش القيمه الغذائيه ديالو. شويه عصير ليمون ونضيف ليه السكر، وغادي نضيف سكينجبير خضر. صراحه هاد الوصفه هادي راه هائله للبرد وبالتجربه غادي تعجبكم، وانا بالنسبه ليا هذه خاصها تكون دائما عندكم في المنزل كوقايه للبرد. فوالا نبقى كنحرك حتى في الاول البنات غادي نشعل العافيه تكون شويه قاصحه بين ما داب لي داك السكر اللي عندي، وكيف ما يبدا كيغلي غادي نخفض من الحراره حتى يغلى مزيان ويبدا يبان ليا كيغلى. صراحه كيف ما قلت لكم البنات هذه الوصفه والله لا رائعه، نتمنى انكم تجربوها، راه وقايه وعلاج زوين للبرد والزكام، بالخصوص الزكام فكتنفع بزاف بزاف، وبالخصوص بالنسبه للنساء الحوامل. فكيف ما عارفين ان النساء الحوامل ما كيقدروش يشربوا الدواء في فتره ديال الحمل، فمن الاحسن يتم العلاج ديالهم طبيعيا بهذه الوصفات بحال هكذا. فالليمون ولا الحامض ولا الزنجبيل ولا السكر هكذا عندهم ما غادي يدير لهم. وعاد كيقدر هذه الوصفه هذه كتقدر تبقى لمده طويله باش اننا كندوبوها وكل نهار باش بحال كتكون مداومه. غادي نوريكم واحد الطريقه كنديرها انا على شكل اقراص باش كيبقاو محفوظين وكتبقى في الثلاجه، تقدر تصبر مده طويله زعما مده ديال 1 سيمانه باش حنايا نبقاو نتبعوها نهار على نهار، كتصبر لمده طويله. هانتوما كيف ما كتشوفوا بدات كتغلى، نخليها حتى تغلى مزيان. وكيف ما قلت لكم البنات صحيه حتى بالنسبه للوليدات الصغار، فمن الاحسن ما نكثروش الدواء بزاف للوليدات الصغار. فكيف ما نشوفوهم بدات فيهم علامات ديال البرد نبادروا ونعطيوهم بحال هكذا وصفات طبيعيه باش ما يوصلوش لمستوى خطير. ديك الساعات كنكونوا مضطرين اننا نعطيوهم الدواء. فمن الاول كيف ما يبدا الوليد هكذا يكح شي شويه ولا نبدا بوصفات طبيعيه باش ما نوصلوش لحاله خطيره. وهكذا نيت نخليو السيستم ولا الجهاز المناعي ديال الطفل يخدم ويدافع على نفسه. عرفتوا الرائحه ديال الزنجبيل كتشم زوينه البنات. في الاول كيف ما غادي نحط المكونات، كيف ما يبدا يغلى ليا الخليط غادي نبدا التحريك. السر ديال هاد الوصفه هو التحريك. مازال ما خفضتش درجه الحراره لان الغليه مازال ما طلعتش، غادي نسينو حتى يغلى ونقص درجه الحراره. فوالا ها هو من بعد ما الخليط وجد البنات كما كتشوفوا معايا بدا كيقساح بهاد الطريقه هذه. غادي نقص شي شويه العافيه. دابا غادي نضيف ليها كما قلت لكم معلقه ديال العسل. العسل كيف ما قلت ما كنضيفوش حتى الاخر، علاش؟ باش ما يفقدش ليا القيمه الغذائيه ديالو. فتقريبا انا هنايا عندي معلقه، وغادي نبقى نحرك حتى فقط يبان لي ان العسل داب، غير يبان لي نحس ان العسل داب نهائيا ونطفي عليها. بحال هكذا. فوالا البنات من بعد ما ضفت العسل نبدا نحرك
غير بين ما داب العسل وعقدت لي الكميه. نتوما شوفوا اللون ديالو كي كيولي. ها هو البنات من بعد ما وجد، فغادي نزرب السربه نحطو باش ما يقسحليش في المعلقه. بسم الله. حيت من بعد ما وجد كيف ما غادي نحطو غادي يبقى وغادي يقسح دغيا. ناخذ معلقه هكذا، ما كنعمرهاش كامله، كنعمر فقط النصف. ها هو البنات الشكل النهائي ديالهم. غادي نصبر عليهم فقط شي شويه الوقت بين ما قساحوا، ما كياخذوش الوقت بزاف. فوالا غير نقادهم شي شويه باش ما يجيوش كبار، يجيوني على شكل اقراص. نسين عليهم واحد 15 دقيقه تقريبا، وغادي نجي باش نحيدهم معكم وتشوفوا معايا الطريقه. بعد ما وجدوا الاقراص هانتوما كما كتشوفوا لاصقين تماما، غادي نحيدهم ان شاء الله. ولكن قبل ما غادي نحيدهم بغيت نوريكم واحد الطريقه. غادي نضيف ليهم النشا من الفوق غير باش ملي نحطهم في القاروره ديال الزاج ما يتلصقوش مع بعضهم. هانتوما من بعد ما حيدتهم شوفوا كيف كتجي، وغادي نحتفظ بهم في قاروره الزاج ونكمل بهذه الطريقه. فوالا البنات، ها هو الشكل النهائي ديال داك الاقراص ديالي كيف ما كتشوفوا معايا. دابا غادي نسد عليهم وغادي نحطهم في الثلاجه، وملي الليل غادي ناخذ وحده غادي نوريكم اكزامبل. هانتوما ها واحد القرص جبدته وغادي نحطوه هنا، وغادي نضيف عليه ماء ساخن نصف كاس، المهم كاس ديال الشرب بحال هكذا. شوفوا شحال ضفت، نص كاس. ولا كان انسان كبير ولا كان الدرجه ديال الزكام حاده بامكانكم انكم ديروا 2 اقراص، ولكن في كاس واحد. بالحق البنات هاد الاقراص منين نشربوهم خاص ديريكتومون النعاس نتغطاو مزيان ونعسو، وان شاء الله راه فعاله جدا جدا. والله يجيب الشفاء لكل من هو مريض. ونتمنى ان الوصفه ديال اليوم تكون نالت اعجابكم البنات، واللي عجباتها واللي شافت القناه لاول مره كنتمنى انكم تضغطوا على الزر الموجود الاحمر الموجود تحت الفيديو للاشتراك ويوصلكم دائما الجديد ان شاء الله. ودمتم في رعايه الله. بسلام عليكم.